لكم وصفة مرقة الشخشوخة بزاف بنينة. المقادير: نحتاجو بصلة كبيرة، زوج حبات طوماطيش كبار مرحيين، زوج حبات قرعة صغار، وحبة زرودية كبيرة، الدجاج ولا اللحم على حسب افراد العائلة. في زيت وشوية سمن نقلو الدجاج وحده هو الاول، ونزيدو الحبة بصل مبدئيا مع شوية ملح، فلفل كحل، توم بودره وشوية قرفه. كي يتقلاو نرميو الطوماطيش والثوم، ونديرو العكري والفلفل الكحل وتوابل الدجاج مع توابل تشخشوخه، نص حبه حار اللي يحبوا الحار، ومغرف كبيرة طماطم مصبره. نقلوهم مليح، لازم نقلو حتى يدبال كلش، ونمرقو، نغطو كلش بالماء، لازم الماء يكون يغلي. ومن بعد نحطو الحميصه ديالنا مع الزروديه، نخلوهم يطيبوا مليح. كي يطيبوا باش نحطو القرعة والبطاطا، على خاطرش يطيبوا تمتم. بعد ما طاب كلش نحيت الدجاج باش نحمرو شوية من الفوق، ولازم نديروا له شوية la sauce باش ما يتحمرش ناشف، وراهي واجد.